ربما تغيب عن الكثيرين، قصة حي بن يقظان، والتي هي من أوائل الروايات الفلسفية، والتي كتبها الأندلسي أبو بكر محمد بن عبد الملك بن طفيل القيسي المعروف بابن طفيل. وهذه القصة تعرف بأنها أهم قصة لم تقرأ عنها. إنها قصة فلسفية خيالية مبنية على مبدأ أن الإنسان يولد طيبا ومن ثم تفسده الحياة. القصة تتمحور حول طفل ربته الحيوانات في البرية بعيدا عن الحضارة أو معرفة سابقة عن الوحي الإلهي، لكن مع ذلك ومن خلال المراقبة واستخدام العقل والجوارح تمكن من الوصول إلى الحقائق الميتافيزيقية للوجود، وبذلك الصعود إلى المرحلة المتنورة للعقل والروح. ما تحاول القصة أن تشير إليه هي شرح تصرف الإنسان عندما يجبر على العيش في بيئة منعزلة، وأن الإنسان يستطيع التوصل إلى إدراك الله حتى لو لم تكن هناك معرفة مسبقة أو تلقين من إنسان آخر. الفكرة متأتية من فلسفة تابيولا رازا أو الصفحة البيضاء، أي أن الطفل عندما يولد يكون عقله فارغا من أي معلومات، لكنه في النهاية يستطيع التوصل إلى إدراك الوجود الذي هو ما بعد العالم الفيزيائي. ساهم في كتابة القصة 4 من كبار المفكرين، ابتداء بابن سينا ومن ثم شهاب الدين السهروردي، ابن طفيل وابن النفيس. كل ساهم بالتعديل القصة، لكن أكثر من نسبت إليه هو ابن طفيل. ولد حي لأميرة في إحدى ممالك الجزر الهندية، والتي تزوجت من قريبها يقظان سرا لكون أخيها الملك كان يرفض زواجها، لكنها حملت ووضعت ابنها حي، ولكونها قد خافت على طفلها وعلى نفسها من غضب أخيها وضعت ابنها في تابوت ودفعته إلى البحر واستودعته في رعاية الله. ومما لا شك فيه أن الفكرة مستوحاة من قصة موسى عليه السلام. دفعت أمواج البحر التابوت إلى جزيرة صغيرة غير مأهولة بالسكان، فقط بالحيوانات. سمعت ظبية بكاء الطفل على الشاطئ فأشفقت عليه وتكفلته. هذه هي بداية حي بن يقظان، وكيف نشأ بمعزل عن البشر. كل ما كان يعرفه حي في البداية هو أنه غزال مثل أمه وأخوته، ولكن مع مرور السنوات بدأ يدرك أنه مختلف عن البقية، فلا شيء يغطي جلده، ولا يمتلك أنيابا أو مخالب مثل أي حيوان آخر. أدرك أنه بهذا الجسد لن يستطيع الاستمرار، لكنه أدرك أيضا أن لديه منطقا وتفكيرا أفضل من أي حيوان آخر. استخدم هذا المنطق في نتف ريش طيور ميتة ليصنع منها ملابسا تغطي جلده العاري. استخدم المنطق ليحمي نفسه من الحيوانات المفترسة. علم حي حينها أن ما يميزه ليست قوته الجسدية بل قدرته على التفكير. حي بن يقظان ومنذ نعومة أظافره كان يلاحظ أن هناك بعدا أكبر من مجرد الهيئة المادية، ولذلك بدأ المرحلة التالية بمحاولة إدراك ما هو جوهر الأشياء وما هو مصدر كل شيء، الأمر الذي جعله يتفكر بالبعد الآخر. عندما بلغ 7 مرت عليه أولى تجارب الحياة الصعبة، حيث ماتت أمه الظبية. استغرق منه الوقت ليستوعب ما يحصل، فأمه هي نفسها، لكن هناك شيء مفقود فيها، وكأن جوهرها قد اختفى، فهي لا تتحرك ولم تعد هي أمه التي يعرفها. أدرك أن ما جعلها أمه لم يكن الجسد بل شيء آخر لم يعد موجودا الآن، ولأنه من النوع الفضولي قام بتشريحها، وتسرد القصة تفاصيل معقدة عن عملية التشريح. عندما وصل حي إلى قلبها وجد أن إحدى الحجرات فارغة. استنتج أن ما جعلها تتحرك أو على قيد الحياة كان هناك ولم يعد موجودا. كانت هذه نقطة تحول بالنسبة له، حيث انتقل من مرحلة الاعتماد على الآخرين إلى مرحلة استخدام العقل والمنطق وإدراك الذات من أجل البقاء. استنتج حي أن هناك مسبب أول بعث الحياة فيها وفي كل كائن حي، وهو الذي يعطي المعنى والهدف من وجود كل شيء، حيث يقول المعلق: ومنذ ذلك الوقت لم تقع عينه على شيء إلا وأحس فيه نتاج صنعة محترفة، حيث تحول تفكيره من الصنعة إلى الصانع، معمقا بذلك حبه للصانع الأول، وعازلا تفكيره من العالم الحسي إلى العالم الروحاني. بدأ بالتحري عن الحياة في الجزيرة كلها، وقام بتصنيف الحيوانات عندما لاحظ أن بعضها متشابه والبعض الآخر مختلف، وتطور لاحقا إلى فهم إحدى المبادئ الأرسطوية، وهي الهيلومورفية أو انقسام الأشياء إلى جزئين: هيولي وهي المادة، والمورف والتي هي الصورة. وبدأ بعدها بالنظر إلى السماء وراقب النجوم، وبدأ بتقسيمها إلى أبراج،
حسبما تظهر في المواسم، ولاحظ أيضا الكواكب، وبدأ يتساءل فيما إذا كان الوجود محدودا أو لا نهائي، لكنه استنتج في الأخير أن هذا لا يهم، فمهما كانت النتيجة فإنها تؤدي به إلى الحقيقة المطلقة، وجود إله يدير كل شيء. وقد ذكره ابن طفيل على أنه واجب الوجود. الهدف كما قلت أن الإنسان يستطيع التوصل إلى حقيقة التدور، والتي هي أن كل شيء جاء من خالق واحد. طبعا القصة فيها تفاصيل كثيرة لا مجال لذكرها هنا، لكنني أنصح المشاهد قراءة القصة بنفسه، فهي ممتعة وفي أسلوب السرد درجة عالية من البلاغة، وفي نفس الوقت هي ليست طويلة. وفي التعليقات ستجد رابطا لتحميل الكتاب مجانا. تعلم من صميم نفسه أن الوجود منقسم إلى ثلاثة: المادة أو التقليد، وهو ما كان يراه مما حوله من حيوانات، وهناك النجوم والأفلاك، والثالث الوجود الغير مادي الأسمى من كل شيء. ما أن علم حي بوجود الله كان متشوقا للوصول إليه. وهنا نلاحظ أن القصة بدأت تتخذ منحا صوفيا أكثر، فكل شيء يراه حي يظن أن فيه هدفا. الحياة والجماد كل شيء له غرض معين، والتفاعل معها يعيق الهدف الذي أوجدها الله من أجله. لذلك لم يؤذي حيوانا أو حتى نباتا، وفضل عدم التدخل في مجرى حياتها. لذلك قرر أن لا يأكل أي شيء، لكنه سرعان ما أدرك أن هذا مضر به، وقد يبطل الهدف من وجوده هو. لذلك قرر أن يأكل أنواع معينة من النباتات، وبأقل كمية ممكنة تضمن له البقاء. ولأنه كان يرغب في الوصول إلى المرحلة الأسمى من الوجود، بدأ بتقليد حركة الأجرام السماوية، فبدأ المشي في محيط الجزيرة فيما يشبه الحركة الدائرية. ولكي يتمكن من إدراك واجب الوجود كان يجلس في كهفه ويطيل التأمل. من السهل النظر إلى العالم المادي وعدم إدراك جانب روحي فيه، حتى أن البعض ينفون الروح. وهناك على الجانب الآخر من يدعي أن كل شيء من كائنات حية أو جماد له بعد ميتافيزيقي. أن تتأمل في شيء مسلم به كأمواج البحر، قد تراه أمرا لا أهمية له، وقد تراه أمرا ساحرا ويبعث على الدهشة. فيتساءل حي مع نفسه: إذا كان كل شيء لا يقتصر على المادة، بل هناك ما هو فوقها، إذن هل هناك ما هو فوق حتى هذا الذي فوق؟ عندما وصل سن 42 بدأت تظهر له رؤيا غريبة، وكما وصفها ابن طفيل: 70,000 وجه، كل وجه فيه 70,000 فم، وكل فم فيه 70,000 لسان، كلها تبتهل إلى الله. لكن ابن طفيل حذر من وضع تصور مادي لوصفه، فالقارئ بذلك يبطل الطبيعة الغير مادية للفكرة. وبذلك وبعد كل هذه السنوات من التحري والتأمل، وصل حي إلى مرحلة التنوير، وحاول قضاء كل لحظة يقظة في معزل عن العالم المادي وفي التأمل في واجب الوجود. عندما بلغ 50 من العمر، صدف أن جاء إلى الجزيرة إنسان آخر اسمه أبسال، والذي أراد أن يعتزل حياة البشر ويتفرغ للتأمل. بعدما التقيا وبعد زوال الخوف من هذا اللقاء الغريب، لاحظ أبسال أن حي لا يتكلم أي لغة، لذلك كرس أبسال الوقت والجهد لتعليمه لغته، وكذلك إطلاعه على تعاليم الإسلام، علما أن القصة لا تشير إلى دين أبسال، إلا أن في الوصف ما يكفي للقارئ استنتاج أن الدين المعني هو الإسلام. ومع الوقت وبعدما أتقن حي اللغة، لاحظ أبسال أن حي يعرف جيدا عن الحقيقة المطلقة، لكنه استخدم إشارات ورموزا مختلفة، فاندهش عن مدى معرفة هذا الشخص المتوحش والمنعزل بكل هذه الأمور. بعدها قرر أبسال أن يأخذ حي إلى مدينته وتقديمه إلى أقرانه من البشر، حيث بدأ حي ملاحظة طريقة عمل المجتمع ودور الدين فيه. وكان يحكم المدينة الملك سالمان، والذي كان يأخذ الجانب السطحي من الدين، حيث التقليد للعادات. لكن حي تساءل: لكون الفكرة صائبة وهي التوحيد بالخالق، لماذا هذا التعقيد في النصوص والشعائر والطقوس؟ عندما بدأ يناقش فكرته البسيطة مع الآخرين، رفضه الجميع واتهموه بالهرطقة. استنتج حي، وأعتقد أن هذا هو رأي الكاتب هنا، أن هناك الكثير من البشر الذين لا يستطيعون إدراك الحقيقة بهيئتها النقية، لذلك هم بحاجة إلى هذه التعقيدات في حياتهم. هو لم يرفض الفكرة، لكنها بالنسبة للبعض أمر لا مفر منه. بعدها قرر كل من حي وأبسال العودة إلى الجزيرة للانعزال عن البشر وتكريس ما بقي من حياتهما في التأمل. كما قلت، فإن القصة خيالية، إذ لا نستطيع أن نأخذ كل القصة بمعناها الحرفي، فلا نستطيع أن نضمن نجاة طفل رضيع في البرية،
ولا أن يتمكن شخص بمفرده أن يتعلم جميع العلوم المعروفة، لكن لا إنكار على أن الإنسان بمجرد التفكير يستطيع أن يكتشف أمورا جديدة. اسم بطل القصة له معنى أيضا، فحي إشارة إلى العقل الفعال، ويقظان معناه القائم الذي لا ينام له جفن. من الواضح في القصة أن ابن طفيل تأثر بالمدرسة الإسكولاستية، وهي فلسفة دينية مبنية على المنهجية والنقد الذاتي، وهي سلسلة الاستنتاجات المنطقية المشتقة من أسلوب أفلاطون في طرح الآراء ونقضها. لكن بدل أسلوب أفلاطون الممل في عرض المواضيع بأسلوب الحوار، استخدم ابن طفيل السرد على شكل قصة وتتخللها أحداث، لذلك كانت أقرب إلى المتلقي. القصة تحاول المصالحة بين العديد من المدارس الفكرية، ابتداء بأرسطو ونظرية الهيلومورفية، مرورا بعلم التشريح للطبيب الروماني غالينيوس، وكذلك علم الفلك للفارابي، وعلم النفس وعلم الكلام لابن سينا، وهي باختصار رحلة من الجهل إلى التنور ووصول الإنسان إلى المراحل العقلية والروحية المتقدمة. في نفس الوقت تحاول أن تشجع القارئ على الفضول والتساؤل حول الواقع المسلم به. نمو شخصية حي العقلية والروحية من كائن ضعيف إلى شخص متنور مر في 7 مراحل. رعايته من قبل الظبية، وهي مرحلة الاعتماد الكامل على الآخرين. تشريح الظبية بعد موتها، مما فتح في ذهنه أفق الحواس والتجربة. اكتشاف النار، مما دفع بحي إلى التفكير في تغير حالة المادة من هيئة إلى أخرى. تفحصه للأجسام التي حوله، فاكتشف الفرد والجماعة والجسد والروح. اكتشاف الفضاء، مما دفعه إلى دراسة الأجرام السماوية والنجوم. الاستنتاج بعد التفكير أن النفس منفصلة عن الجسد، وأن التوق يجب أن يكون إلى واجب الوجود. وأخيرا علم أن السعادة الحقيقية هي في التأمل في واجب الوجود في حياة رسمها لنفسه. حسب رأي المتصوفين، فإن هناك 3 سبل للمعرفة: العقلية والحسية، والثالثة الذوقية أو الروحية إن صحت التسمية، لأن الأحاسيس خداعة والعقل محدود، لذلك لا يستطيع الإنسان إدراك الميتافيزيقا اللانهائية بالعقل وحده، يجب أن يكون هناك مجال روحي كذلك. هنالك أكثر من هدف للقصة، وربما هناك إشارة فيها إلى أن العلم ليس وسيلة حياة، ولا يخبرنا عن الهدف من الحياة كما نعتقده في العصر الحديث، بل هو مجرد أداة توصلنا إلى حقيقة الوجود. القصة تبين تحول الإنسان من مرحلة الملاحظة المجردة إلى الروحانية باستخدام العقل المنطقي. الدين حسب الكاتب ليس أمرا تقبله أو تكفر به أو لترتد عنه. الدين موجود في كل إنسان، ويمثل تطلعه لما هو أسمى من الوجود. وبذلك ينظر ابن طفيل بنظرة الازدراء إلى الغير مؤمنين، وكذلك إلى الذين يتبعون تعاليم الدين من باب الترغيب والترهيب، لأن الأغلبية لم يفهموا القضية. وبذلك يقول ابن طفيل: أما يكفي لهم أن يدركوا حقيقة الله بالمنطق ليعبدوه كما يستحق؟ لم يتلقى هذا الكتاب الكثير من الترحيب في الأوساط الإسلامية، لأنه يشكك في طبيعة المجتمع ودور الفرد فيه، لكن كان له التأثير الكبير في أوروبا، وربما كان له الدور في نهضتها، بل الإشارة القوية إلى السعي وراء الحقيقة بأساليب علمية كالتجربة واستخدام المنطق، وليس الاقتصار على ما هو معمول به. أصل الفكرة قديمة بالطبع، لكن أول من عممها في الإسلام كان ابن سينا، والذي كما قلت في فيديو سابق الفكر يقسم إلى قسمين: ما قبل ابن سينا وما بعد ابن سينا. وقد أشار ابن طفيل في مقدمة القصة أنها تسعى إلى الحكمة المشرقية التي أخبرنا عنها ابن سينا، والتي يقصد بها تطوير الحدس لدى الإنسان لفهم الوجود، ويتم ذلك عن طريق الإرادة والعقل والسبل التي تقويها. أما بالنسبة لفكرة العقل الفارغ عند الولادة، فإن فكرة ابن سينا كانت: العقل البشري عند الولادة يشبه الصفحة البيضاء، إمكانية نقية تتحقق بالمعرفة. هذه المعرفة تأتي من الألفة التجريبية، والتي تستخلص إلى فكر التجريدي لقوانين الطبيعة. وصف الله بواجب الوجود هو أيضا إحدى الأفكار التي طرحها ابن سينا. ولا شك أن ابن طفيل قد اهتم كثيرا في موضوع التجربة والتحري ومصاحبة ذلك بالمنطق، وكذلك تشجيع الفرد على التفكير بنفسه، ليس فقط التلقين. بالعكس، هناك نوع من الاستنكار لفكرة الاتباع الأعمى للتقاليد. بالطبع تعبير الكتاب أفضل مما وصفته، ومن الأفضل لك أن تقرأه حتى تفهم سلسلة الأفكار. كذلك هناك إشارة إلى الهدف من الدين، فأغلب الناس يتبعونه لمجرد التقليد، بينما في جوهره حقيقة أعمق، وهذه الحقيقة غائبة عن الكثيرين.
هنالك إشارات على أن ابن طفيل أراد بهذه القصة التلميح أن المنطق والفلسفة هما جوهر الدين، وليس كما يعتقد الكثيرون التقليد الظاهري. القصة تطرح تساؤلات ما زالت تحير البشر في يومنا هذا، كطبيعة العقل البشري والروح والهدف من الوجود وإلى آخره. ترجمت القصة إلى اللاتينية من قبل أستاذ جامعة أوكسفورد إدوارد بوكوك عام 1617 تحت عنوان الفيلسوف الذي علم نفسه. ولمن اطلع على أعمال جون لوك سيدرك أن أشهر ما قاله هو أن الإنسان يولد طيبا، وهذه الجملة هي ركيزة الفلسفة الليبرالية. هو أول من أطلق مصطلح تابيولا رازا على العقل الفارغ، وقد ذكر أنه تأثر كثيرا بقصة حي بن يقظان. أول من ترجم القصة إلى الإنجليزية كان سايمون أوكلي تحت مسمى تطور العقل البشري كما عرض في حياة حي بن يقظان عام 1708. كتب دانيال ديفو روايته الشهيرة حياة ومغامرات روبنسون كروسو بعد ترجمة كتاب حي بن يقظان ب11 سنة، وهناك أكثر من وجه للتشابه بين الشخصيات، وكذلك سلسلة الأحداث والأهداف تدفع بالكثيرين الاعتقاد على أن ديفو تأثر بابن طفيل، وبالدليل أن قصته صدرت بعد ترجمة حي بن يقظان ب11 سنة. وروبنسون كروسو ليس فقط قصة تروى على الأطفال، حيث أنه أحد أهم الدروس في مجال الاقتصاد التي تدرس على طلاب هذا المجال، ويوصف بأنه نظام اقتصادي مصغر يشمل منتجا واحدا مستهلكا واحدا لبضاعتين. وبالطبع قد تلاحظون أوجه شبه بين حي بن يقظان وشخصيات قصصية مثل طرزان لإدغار رايس بوروز أو ماوكلي لروديارد كيبلن، لكن أعتقد أنها نقل ظاهري لقصة أعمق.